الجوع حاكمهم. والمروك جانا من هي قال لك تندوف ليا وهذيك ليا وهذيك ليا وجده ليا في حرب الرمال، في حرب الرمال. لكن الشعب هذا فيه ميزة، الشعب هذا في بعض الاحيان نوشوا من بعضنا، بصح الغريب والله ما يدخل بيناتنا. وتلايموا المجاهدين اللي بقاو في كل الولايات التاريخية واتجهوا الى الحدود المغربية للدفاع عن ارضهم، لان الرسم نتاع الارض نتاعنا مخطط بدماء الشهداء، ما كان حتى واحد يدخل. والجيل المرأة، يعني المرأة نتاع الجيل نتاع الثورة اللي أنجبت رجال زعزعوا فرنسا والحلف الأطلسي.